المساعدة. يلا قولي شو هي. رح خبرك، طول بالك شوي. لازم تعملوا شغلة مهمة، الأزواج لازم يحطوا صبغة حمراء على راس زوجاتهم، فهمتوا علي؟ نيل وراجني أنا آسفة، أنتوا لسه مو متزوجين، أنتوا ما فيكن تعملوا هالشغلة حالياً. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.